تعالوا مع بعض نستغل صينية الجمبري دي، أحلى استغلال. صينية الجمبري الجميلة دي إن شاء الله نعملها مع بعض. جمبري بالخلطة. بنسمي الله وبنجيب حلة وبنحط فيها شوية زيت ومكعب زبدة صغير كده، وبيسخن الزيت مع الزبدة، وبنيجي نازلين عليه بالخلطة السحرية السرية الجميلة بتاعتنا، خلطة الثوم مع الفلفل مع التوابل المميزة جدا. إن شاء الله هبقى أعملها معاكم في يوم. بنديها بس تقليبة كده ونحط عليها البصل المتقطع بالطريقة دي. احنا طبعا مقطعين البصل والفلفل الالوان والطماطم كله بالطريقة دي عشان يبقى كله متناسق ومظبوط مع بعضه. بتاخد تقليبة بسيطة كده، يعني البصل لا بيدبل ولا حاجة، بناخد تقليبة كده مع الخضار ونيجي حاطين الفلفل قصدي بتاخد تقليبة مع الثوم، ونيجي حاطين عليه الفلفل الالوان زي ما انتم شايفين برضو مقطعينه نفس التقطيعة بتاعت البصل، والالوان مزهزهة وجميلة. طبعا انتوا عارفين ان الجمبري ما بياخدش وقت في التسوية خالص ورا الخلطة بتاعته، فكله يدوب كده بيشم النار كده ونحط غيره على طول. بنقلب تقليبه، وبعدين حسينا ان هي عايزة معلقة خلطة كمان اللي هي بالثوم دي، لان ما شاء الله كمية الجمبري كتيرة فاحنا مزودين الخلطة شوية. بعد كده ننزل عليهم بالجزر المبشور واربع اصناف خضرة اللي هي الكرفس والشبت والبقدونس والكزبرة الخضراء. عايزه اقول لكم الريحه فظيعه جدا جدا جدا. تخيلوا بقى ان الريحه جميله جدا، امال لما نحط الجمبري هيبقى شكله ايه؟ اصلا الجمبري بيعمل ريحه حلوه لوحده. رهيبه جدا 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 الحقيقه. زودنا شويه زيت وزودنا شويه ملح وقلبناهم طبعا تقليبه كده على السريع. كل ده على نار عالية عشان ما ينفعش ان احنا نوطي النار تنزل المية بتاعة الخضار، كل ده على نار عالية. وغطينا عليهم شوية، هنفتح يعني غطينا حوالي 5 دقايق او اقل من 5 دقايق. الريحة رهيبة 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 بجد والله. بعد كده برضو مقطعين الطماطم نفس التقطيع، بس شيلي منها البذر، ضروري تشيلي منها البذر عشان ما يبقاش فيه بذر يعني في الطماطم، وتقطعيها نفس تقطيعة الحاجات عشان كله يبقى متناسق مع بعضه زي ما قلت لكم. وبنقلب تقليبة حلوة كده. وبعد كده هنضيف بقى الفلفل سبايسي، لان طبعا الاكلة دي كانت مطلوبة ان هي تكون سبايسي، فحطينا فلفل سبايسي احمر واخضر، وبرضو زودنا توم قطع كبيرة شوية عشان تبقى باينة في الاكل. وقلبنا تقليبة وغطينا عليهم دقيقة او دقيقتين بالظبط. اهم حاجة ان الخضار لونه ما يروحش وقرمشته ما تروحش، ما يبقاش دبلان، يعني يبقى كده ايه، ماسك نفسه خالص يعني. غطينا دقيقتين بالظبط او اقل كمان، وكشفنا لقينا الروايح المهفهفة دي. هنضيف بقى دلوقتي الباشا جمبري. تمام، كل حاجة اتجهزت خلاص. نضيف الجمبري. طبعا انتوا عارفين اكلة الجمبري اصلا ما بتاخدش وقت على النار كلها، فيعني وضفنا الليمون اهو، وهنضيف بقى شوية كمون كمان وشوية كزبرة ناشفة وشوية 7 بهارات بس كده تمام. هنقلبهم بقى تقليبة مع بعض، مجرد ما بيشم النار بيبقى لونه الاورنج ده، بس لونه لسه هيبقى اورنج اكتر كمان. عشان الحلة تقيلة فانا كنت بضطر اشيلها كده واقلبها، لان المعلقة برضو يعني كنت بقلب بالمعلقة الكبيرة ايوه، بس لانه تقيل ما شاء الله. كده خلاص خلص، يعني هو خد حوالي بالظبط يعني من اول لما عملنا الخلطة خدت كلها حوالي ربع ساعة، ومن ساعة ما حطينا الجمبري خد حوالي ربع ساعة. وكده تمام بقى جاهز على الأكل. بسم الله ما شاء الله، ريحة وطعم وحاجة تشرب بصحيح، واللون كمان. أنا مسمية الأكلة دي زي ما بقول لكم أكلة السعادة فعلا. اللي بياكل جمبري بيبقى سعيد جدا ومبسوط، ريحته أصلا بتدي كده إحساس بالسعادة حقيقي. ألف هنا وشفا يا رب. شايفين الجمبرية عاملة ازاي؟ ألف هنا وشفا. ومطبخ سوسو عطية بيقدم لكم دايما كل الحاجات الحلوة وكل الحاجات البسيطة. وياريت اشتراك في القناة، وشكرا.